ازاي تطلعي احلى فولية واحلى سمسمية في 20 دقيقة بالكتير قوي. 20 دقيقة وهتطلعي الجمال اللي انت شايفاه ده، مقرمشة جدا وهشة، سواء الفولية ولا السمسمية الاتنين اللهم بارك احلى من بعض. نبدأ على طول الفيديو بتاعنا ونقول بسم الله. بصوا بقى الجمال بتاع الفولية، مقرمشة جدا اللهم بارك، مش اللي بتكسر لك اسنانك من كتر ما هي ناشفة، لا هشة كده اهو معاكي وطعمها رهيب. هاتي صينية كده اهو ألمونيا او اي صينية ودهنيها بمعلقة كويس من الزيت، وحطي عليها كيسين تلاجة تفتحيهم بالشكل اللي انت شفتيه وتفرديهم كده في الصينية، وعليهم برضو معلقة زيت. هاتي هرسة البطاطس والسكينة او سكينتين وابدأي ادهنيهم كده، حتى الاسباتشولا كده اللي انت هتستخدميها تدهنيها بالزيت. جايبه هنا اهو نص كيلو من السمسم المحمص الاحمر الحلو ده. لو انت بتحبي السمسم الابيض ممكن تستخدميها، تعملي السمسم الابيض او المحمص. ابتديت في المرحله دي ادخله الفرن على درجه حراره هاديه عشان عايزه السمسم بتاعي يسخن كويس. نبدأ بقى نعمل الشربات الحلو بتاعنا. كوباية ونص من السكر، نص كوباية من المية، معلقتين مليانين من عسل الجلوكوز مليانين قوي زي ما انتوا شفتوا، وعصرة ليمونة كاملة مش نص ليمونة. هنرفعهم على النار ومن آن لآخر كده وهنقلب. وهاتي أي طبق فيه مية ساقعة عندك أو أي كوباية، وابدأي على طول كل شوية تبدأي كده هو أول ما يغلي كويس كده ويبدأ إنه يستوي معاكي، تروحي جايبة نقطتين ومنزلاهم في المية الساقعة. عايزين بقى في المرحلة دي ان احنا نطلع النقطتين اللي احنا حطيناهم نلاقيهم زي الكرة الصلبة او قطعة كده اهو تبقى صلبة. كل المراحل اللي انا وريتها لكم من شوية كده اهو كانت بتبقى بتشد معاك، بتشد دي هتلزق في اسنانك ومش هتبقى تمام. لكن لو اتكسرت معاكي فرديها كده على ايديك الحلوة واتكسرت كده قطمت معاكي، يبقى هي كده مظبوطة جدا. وانا بقلب بقى شوية سمسم كده واقع على البوتاجاز مش مشكلة، وهقول بقى بسم الله واحط السمسم الساخن والشربات ساخن جدا وكده تمام السوا. وهبدأ ان انا اقلبه تقليبتين حلوين، وطبعا تبقي طافيه البوتاجاز. في ناس بيحبوا يحطوا رشتين من الفانيليا، انا حطيت على فكره بس يبدو ان هي اتقطعت في المونتاج. وقلبت تقليبتين طبعا والنار مطفيه. وهنا بقى المرحله دي بتكون محتاجه سرعه شويه. قولي بسم الله والسكينه مدهونه زيت. هنبدا ان احنا نكبسها كده كويس جدا بهرسه البطاطس، وبعد كده نبدا نقطعها بالسكينه الكبيره، وبعد كده بسكينه تكون ماشيه. لازم المرحله دي تكون بسرعه. اصبري بقى عليها كده نص ساعه لما تبرد تماما، هتخلع بسهوله جدا من الاكياس وهتكون زي الفل معاك اللهم بارك، وطعمها خرافي. نفس الكلام هعمله في الفولية، نفس اللي انا عملته في السمسمية بالظبط. ذكر النهاردة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كوباية ونص من السكر، نص كوباية من المية، وعليهم معلقتين كبار مليانين من عسل الجلوكوز. بس هنا انا ما استخدمتش نص كيلو من الفول السوداني، استخدمت 600 جرام من الفول السوداني. يعني ممكن تكون كثافته اقل شوية من السمسم، بس كان خرافي والله يا جماعة. لازم تجربوا الوصفة دي بمشيئة الله وتقولوا لي رأيكم. تنسيش ذكر النهاردة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.